السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم مرة أخرى. الآن قاربت تنصيب توزيعة سنتوس الانتهاء، انتهينا. أوكي، الآن نعمل إعادة تشغيل. الآن نعمل الدخول الروت، نكتب الباسورد الخاص بالروت. هذه توزيعة سنت فوز من دون واجهة رسومية، سيرفر من دون واجهة رسومية. نشوف الآن، لاحظ المؤشرات. هذا مؤشر السي بي يو شغال عندك، الهوست السي بي يو ورديوز شغال. نشوف الملف اللي قلنا عليه فين راح. لاحظوا هنا، لاحظ حجمه كم، 20 جيجا. فكل ما تعمل جهاز وهمي حيكون مخزن الايمج هنا موجودة. عندنا ايضا كونتاكت ديتيل. نشوف اوكي، لاحظ طبعا هذا المؤشر الخاص بالسي بي يو، الفورتون نتورك ايضا كله تمام. ستوريج طبعا شفنا فين ملفات او فين الايمج موجود. طبعا الانترفيس اللي هو نتورك بدك تغيره من على رغبتك. يعني اي بي ستاتيك، اوكي كله تمام. هذا هو الكيف، يعني سهل وسلس في التعامل مع نظام او مع الكيرنل، بيعطيك قوة في العمل، بيعطيك امان. انا عندي في البيت طبعا بخش على الاجهزة، حتى الاجهزة الوهمية من اجهزة خارج. اذا كان عندك اي بي مثلا، خلينا نشوف. لحظة، اي بي، نشوف الاي بي كم، 233. طيب نيجي SSH روت 192.168.122.123. كم لاعب إليكم طبعا. الله 233 هذا الاي بي. طبعا هذا الاس اس اتش، اول مرة لازم يتصادق. اوكي، باسورد خاص بالروت. لاحظ الان
دخلت على سنتوس بوكس 6 اللي سميته 6. لا اوكي كده حتى الان يعني مديني اخش على السيرفر عندي من اي جهاز في البيت، ورغم انه على جهاز وهمي لكن يمديني اعمل عليه وانصب سيرفر واشتغل، وممكن اعمل اشياء كثيرة. انا عندي مثلا عندي سيرفر مخليه خاص مسوي مثلا السي سي كام والنيو كام التشغيل الباقات. عندي سيرفر مسوي سي سي كام، وعندي سيرفر اخر مركب عليه نيو كام، وعندي سيرفر اخر سيرفر مسوي للاتصالات، وعندي سيرفر اخر مسوي يعني احمل عليه ملفات خاصة وكل حاجة، وعندي سيرفر اخر معامله شيرنج افلام فيديو في البيت. يعني يمديك تنظم وكله تعمله على الوهمي وما تلقى اي مشاكل. الان مثلا نعمل اكزيت، خروج كده خرجنا. فعشان نعمل اوف فقط تضغط هذه العلامة ايقونة. اوكي لاحظ الان، لاحظ خلاص المؤشر كله وقف. مثلا اذا انت حاب، لحظة نشوف هنا زي ما قلنا هذه هي موجودة. مثلا حاب اني احذف هذا الجهاز فقط تجي عليه ولا ايقونة وتشوف ديليت، تضغط على ديليت هذه حتنحذف وتشوف الوين. لاحظ هذا المسار ديليت، يس خلاص راحت. كده انتهينا من شرح الكي في ام. ايضا طريقة استعمال الكي في ام عن طريق التيرمينال ان شاء الله حيكون الشرح موجود في المدونة عندي ان شاء الله. هذا العنوان w. هذا عنوان المدونة ان شاء الله هعمل فيه الشرح. وكذا نقول لكم في امان الله ومع السلامة، وسامحونا اذا كان طولنا. وايضا يعني ارجو المعذرة لاني والله اني الكلام اللي بتكلمه شوية صعب علي اثناء الحديث، لاني عندي اسناني عملت لي جنان. فانا عملت الشرح هذا والله واخذ ابرتين مخدر للاسنان في اللثة. لكن هذا الشرح طلبوا مني الاخ حيدر، وطبعا هذا اخ عزيز وما نقدر نقول له لا، حتى لو كان ضربنا 10 إبر مخدر اسنان هنشتغل وان شاء الله هنعمل. وتحياتي للجميع كله، في امان الله.